السلام عليكم الحباب، اليوم جيتكم ب une vidéo شحال وانا حابب نديرها. اليوم راح نحكي لكم على الميكيات اللي كنت نشوفهم كي كنت صغير. يا حبيبنا كبير يا صاحبي، يا خويا ميكيات ولا عباد كيما انت. هيا مرحبا بكم، اركبوا في كبسولة الزمن وينقلعوا. نبداو بالميكي الاول اللي كنت نشوفه كي كنت صغير، بوكيمون. علمني وطمني بوكيمون. مانيش خايف نغلط، بوكيمون كانوا يديروا جواه 4:30 مع حبيب، ولازم غير تخرج من ال primaire تروح direct للدار، ni à gauche ni à droite. Bon مانيش sûr من الساعة، mais bon كنا غير نخرجوا direct للدار. كي كنا صغار كانت عندنا واحد الشحنة لازم تعرف كاع les Pokémon، تما اللي كان يعرفهم كاع ايه يا محاينك respecté يكون بين الجماعة. كل واحد كان يحب بوكيمون شغل vraiment يحبه، شغل هو اللي رباه. يا هشام بيكاتشو يغلب برباسور، بالك تزيد تقول لي برباسور يغلب بيكاتشو، ولا déjà بيكاتشو يمشي ب électricité. نعم ايه بصح شكون يعطي له électricité؟ اولا لا شارماندر يغلب بيكاتشو، يا محاينك شارماندر يطلق النار من فمو يا محاين. اسمع ما تجيش تهضر معايا، نقول لك عفسه déjà عفو، ايا خلاص عفو، دير على جال بوكيمون يا حبيبي. ومن بعد على كل حال قضاونا على المشكل تاع شكون اللي يغلب ولا شكون اللي ما يغلب، وداروا لنا Game Boy وفيه اللعبة تاع بوكيمون. يا حسرة كي كنا نحبوا نشوفوا زعما بزاف حلقات تاع بوكيمون لازم ال numérique، واللي عنده numérique هذاك الوقت حاجة كبيرة. ما كانوا هكذا شوية صحابنا نروحوا نشوفوا بوكيمون كاع عندهم، نقدروا نجيبوا ال journée كاملة وحنا نشوفوا بوكيمون normal. نونشينيو مع الميكي ال deuxième اللي كنت نشوفوا بزاف، فريق الصقور الأصيل، فريق الروح الرمس لا تتأثر، هيا نفذ يا محاينك ما كاش اللي كان يضحكني كيما حسان، هو يلعب مليح basket وشنو فنيان وما يحبش ينظر عليه. سعد والميكي اللي vraiment خلاني نحلم bien sûr الكابتن ماجد. عاد إليكم من جديد. كابتن ماجد vraiment marqua l'enfance ديالي، كنا كي نلعبوا ماتش زعما نديرو كيما هما في الميكي، قذفة النسر، وانتم تشفاو شوية على الاسامي تاع القذافات. ثاني في كابتن ماجد كنا نضربوا شكون اللي خير زعما ماجد ولا هذاك، يا ربي نسيت اسمه، خلوه لي في commentaire هنايا، عنده هذاك شغل عنده عقلية تاع ابراهيموفيتش. L'équipe تاع كابتن ماجد c'est la seule اللي ما تخدلك. المهم كان كاين un petit problème في كابتن ماجد، كي يجي حيتيري يا حبيب وتقدر تروح تسقهوى وتزيد تفطر وتزيد تتعشى وتعاود تولي تلقاه مازال ما تيرا. يا حبيبنا قبل ما يتيري يتفكر صغرو كي كان يونطريني، اللي حقروه اللي حبوه اللي كرهوه كلش. Alors كي تيري تقدر تزيد تستنى، parce que كيما ما يخفالكمش سطات فيه 500 كيلومتر معايا، ما يجي يلحق بالون يا حشرة. واللي vraiment ماركاني في صغري هو bien sûr القناص، surtout كي كنا نسمعوا الاغنية تاع ال générique. لا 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 باس، سيظل البطل القناص بكل الصبر والاخلاص، يعمل باجتهاد وعلى أهبة الاستعداد، يرمي ويصيب الاهداف، يسعى دوما للانسان. Bien sûr بلا ما ننساو هيا لا نتردد لاحق، الفوز مؤكد لا لن يهزم أبدا من سعى، سابق لا نتردد. كنا دايرين حاله بسابق ولاحق، يبيعوا واحد الطوموبيلات هكذا تاع سابق ولاحق صغار يجوا زعما اي شغل يتشارجاو زعما تشارجيهم مليح وتبدا زعما دير la course تاعك. كي يجيبوا لك وحده téléguidée، لا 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 باس راك sauvé. ايه طوموبيل téléguidée هذاك الوقت شكون يزعاها يا صاحبي. واني شافي كنا انا واحد صاحبي في ال primaire في زوج نحبوا سابق، Alors لاحق ما فهمتش مسكين على شكون حقرينو، نتضاربوا شكون هو سابق. دوكا نهضروا على القوة شوية. النمير المقنع، لن أيأس أبدا، لن أستسلم، سأخلص الحلبة من كل الشرور. على جالك النمر المقنع كنت كل يوم نتضارب في الحومه. قلت لكم كنت نتخيل بزاف. كي نقول لكم intelligence، كي نقول لكم intelligence واش يجي في بالكم؟ المحقق كونان يبدو واثقا، يعمل جاهدا، لا يخشى المحن. كونان كونان أسرع فزع. كونان بالك ما نكذبش عليكم، بالك عندي même pas عام عاود شفت كاع les épisodes. بيبنا معليش مدوا حاجة جربها ولا طفل صغير. À part هاد العفسة اللي داروها في هاد الميكي، العفايس اللي يجوا موراهم كلش logique. كبير بلي فيلم هادو تاع قتيله وتاع بوليسي، هاد les films يتسبيراو بزاف من عند كونان، parce que vraiment اللي داروا قمة الذكاء بزاف عنده في الراس. واللي تحلبت له retard كي كنت صغير هو دراغون بول. رأيت الحقيقة خلف البصر، رسمت الحروف بعمق الحجر، أنرت الطريق وجدت اليقين. نعم دراغون بول زاد تحلبت له retard. كاين un dessin animé ثاني كنت نتبعو، شنو هذا؟ تبعتو en français، le bus magique. Dans le nez. Viens dans notre bus magique. Passe dans le plancton. هاد le bus magique زعما les élèves يركبوا في un bus ويروحوا les بلايص vraiment شغل ما يجوش في البال، يقدروا يدخلوا بالبيس تاعهم لل corps تاع الانسان، normal ما تحير، يقدروا يدخلوا داخل فونكو ما يصرى لهم والو، mais bon vive يامات النية. كي نقول لكم MBC وميكي واش يجي في بالكم؟ شوف يا باتمان دبر راسك حصل بينا، يا الخفاش دار فينا حاله مع الكورونا هذه. بلا ما ننساو ال dessin animé اللي كان يبكي كاع انا واخي، غير تسمع هاد الاغنية تبدا تجبد في المشاور. دعوني أراها أمي ذكرى لا أنساها طيف أنقى. اللي كانوا يشوفوا ثاني les dessins animés en français كاين كونغو جونيور، هاد les كونغو جونيور زعما يلعبوا basket mais وشنو عندهم زعما les affaires يريغليوهم. قولوا لنا في les commentaires الميكيات اللي كنتو تتبعوهم، ولا كنتو تتبعوا ثاني كيما انايا قولوا لنا. المهم الحباب لحقنا la fin تاع هاد la vidéo، ما تنساوش تابونيو juste هنايا هنايا abonner لي موش مابوني، و bien sûr حبيبو ما تنساش دير j'aime باش نقويو ان شاء الله من les vidéos. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، صحة.